Hello les chéris, j'espère que vous allez bien. تكونوا لاباس تكون نهاركم دايز مزيان. Alors maintenant d'abord on est le shopping هذه السبعة. جيت pour faire quelques achats حيت فريمون خاصني. maintenant que j'y pense ندخل حتى عند نوكيز. بون ندخل عند نوكيز نعاود نرجع لكم. alors قلت لكم هنايا في نوكيز هذا لو ماغازان داير moins 50% parce que داير la liquidation. donc les trucs pour bébé les filles foncez. انا j'ai déjà pris quelques grenouillères quelques trucs mais ما نوريكم كلشي ملي غندخل للدار ان شاء الله. شنو بغيتي؟ يلا essai. tu vas te faire mal. يلا اجي عند ماما. اجي viens chez maman. alors les chéris جينا عند سيرجون ماجور. en fait بحال اللي قلت لكم دايرين اون بروموسيون لي فونت بريفي كيبداو اليوم. donc un article acheté le deuxième il est à 4 €. donc vraiment c'est très intéressant pour les vêtements pour filles. انا من خدام ان شاء الله ديك الساعه غادي غنوريكم شنو خديت. et bien sûr معايا الزغنينه ديال ملاك اللي كدير لي بيتيس ياك. donc شحال هذه الساعه ما دايراش ما كاع جو سي با شحال هذه الساعه. mais tout ce que je sais c'est que بحال البارح ça va être un فطور rapide حيت en fin de compte كل ما دخلتي ايناس سيحبيو ما كارت بونكير سيل تو بي. هذه 7:15 دونك ما غادي نكون ان شاء الله في الدار حتى ديك 8 ل 4 هكاك. مي بون 8 ل 4 مازال عندنا الوقت نوجدو شي شهيوه هذا النهار. ها شنو شرات ايناس. ها كان مازال خاصني نمشي لميزون دو موند مي المهم جو بريفير نمشي نهار واحد اخر حيت جي دي تروك ا فير. اي الوغ اللي غادي يسولوني دونك قلت لكم جو سوي في ليسبلاناد شوبينغ كاين في نوفال لا نوف تما فين كاين. Et alors Sergent Major d'ailleurs un article acheté le deuxième à 4 €. انا نقول لكم فوقاش غتسالى l'offre parce que انا je reçois par SMS. je pense l'offre غادي تسالى le 2 juin. donc le 2 juin c'est le dernier jour, profitez-en. انا franchement راه ملي كانت ايناس بيبي وانا كنشري من عندهم les grenouillères et tout. d'ailleurs je vais vous montrer quelques trucs زوينين. et Nokiz داير le déstockage. donc ça aussi c'est intéressant parce que les grenouillères ديال Nokiz par exemple pour bébé ça coûte ما بين 36 حتى ل 40 €. et là vu que le magasin داير le déstockage donc كتاخذوا كلشي à moins 50%. sans parler des gigoteuses اللي كيديروا 50 دابا يبقاو ب 25. voilà il y a plein de trucs intéressants. mais vraiment si vous êtes enceinte Nokiz نتاع نوفال لا نوف وقولوا لي ليلى ميرسي بوكو. non c'est à l'envers. bon je vous présente اغلى باركينغ عندنا هو هذا فريمون. شحال بقيت ساعه و7 دقائق. ايناس بيان فا رونتري او ديليز نديرو بناقص اطا نمشي شي حاجه احسن ما نخلص على 7 دقائق. يلا اون فا بارتير او ديليز. غادي نوريكم شنو خديت للبنات. غادي نبداو مع كيكي. alors ça c'est la première. انا قلتلكم ما نقولكمش الثمنات لان هي لا برومو دونك كتاخذوا. انا نوريكم ابري نفصلكم. فوالا دونك هذه هكا سي اون بيتيت كومبي جايه من اللور. فوالا هذه محلوله هنايا هكا من الظهر تري جولي اون بلو. alors شنو قلت لكم بحال دابا باغ اكزومبل هذه كدير 26 €. tu vas essayer انك تاخذي وحده اخرى بحالها اللي كدير 26 € كوم سا غتلقاي جوج اللي عندهم نفس الثمن اللي هي 26 زائد 26 اللي كتساوي 52. اوليو ما غتخلصي 52 غتخلصي 30 بالنسبه لجوج الحاجات دونك كطيح لك 15 €. فوالا هذا هو لو برانسيب. فوالا هي هاد لا بتيت روب هذه حتى هي سوبر كيوت تري جولي فيها هادو هكا دوغي. et celle-ci pour finir في الحويجات. فوالا دونك هذه هكا فيها عندي بتي موتيف من هنايا. المهم كنخيلها ان شاء الله في الصيف كي غادي تكون. سويت بور لي بيجاما انا جادور لي بيجاما ديالهم. دونك دوفيس كناخذ لي بيجاما فلور دونك ملي تيكون البرد. اي لي بيجاما هكا كوتون عندهم لي زونسومبل دو بلاج اوسي زوينين. دونك سا chaque année c'est ce que je fais. alors هادي هذا لو او شتيوا في هاد الفريفرات هادو هكا من هنايا لها هاد لو شورت هكا. دونك هادي نورمالمون سا كوت 15 €. لا دوزيام دونك هادي يا اما بيجاما يا اما ان انسامبل دو بلاج ا سافوار كلها وكيفاش غادي يبغي يلبسها لوليداتو افيك دي بروتيل. et le short assorti هكا il est bleu avec le petit nœud en jaune. هادي
Je pense غنوقف. Donc كاينه هذه c'est un petit ensemble de plage هو هكا avec des bretelles. C'est une combi du jaune et du rose. Donc pareil, ثلاثه ديال لي روب وتبقى الاخر. هذه elle est super jolie هاد la robe هذه, j'ai beaucoup aimé. هو دا فيها هاد le petit truc هكا en bleu, elle est en rose comme ceci. Donc فيها هنايا هكا المهم خيطه هنايا ensuite des franges. Ensuite كاينه هاد لا كومبي هادي super cute بهاد لي petites franges بحال هكا, les bretelles et la couleur aussi. Et une autre combi, انا ايناس elle adore porter les combis في الصيف. Donc هادي ظهرها داير بحال هكا. Et puis voilà, ça fait style Hawaï, chez vacances في المالديف ان شاء الله. بالنسبه les robes de plage, voilà, donc ça va être ça. Il y a une combi haka bleu rayures, deux pyjamas. Le premier c'est celui-ci hada, le rose. Voilà, un petit short haka. Le short il n'est pas en coton. Deuxième pyjama hada, il est super cute, en bleu. Donc les pyjamas Inès les ressortent. D'ailleurs t'as les robes les ressortent. On essaye de décider ensemble في التالي, mais زعما عطاتها le choix. Voilà, donc هادي دايره بحال هكا. Je pense راكم غيكون بالكم الثوب. Et le short حتى هو جايه فيه هنايا une sirène وهنايا un coquillage. Alors les chéris, قلت والله ما غندخل الكوزينه هذا النهار الا ما درتش لو ماسك لشعري. دونك هادي 8 وثلث وباقي ما دخلت. غادي ندير هذا نتاع ايلو بودي لو ساني شاين. فات لكم هضرت لكم عليهم بزاف النوبات, وسي ان برودوي اللي عندي من هذه شحال وكنخدمو من هذه شحال. وغادي نديرو في شعري كامل. سي لويل دو كوكو. انا فريمون شعري خاصو بزاف ديال الحاجات. ان شاء الله بيانتو جو في بوفوار نصبغ شعري اونفان. دونك نزولو هاد الشيب اللي عندي هنايا, حيت سي افرو الشيب اللي طلع لي مي ما صبغتوش. دونك جاء الفرج. الوغ دونك غادي ندير شعري هكا. غادي ندير صراحه وجهي ما غاديش يقدني الوقت لان خصني نبقى نطلع ونهبط, مي فوالا جوست نسالي شعري اي ديريكسيون لا كوزين باش نوجدو شي حاجه. اوروزمون لا سوب واجده. جي اون ايدي ان تيت نتاع سكو جو فو بريباري. وصافي. ولو ماس غادي نحاول نابليكيه على لي بوينت لان فريمون شعري فيه لي بوينت. دايوغ غادي نقطعو اوسي, خصنا نمشي عند الكوافور. دونك غندير اون بوتيت كوب ولا شي حاجه, جو سي با انكور شنو غادي ندير. مي فوالا قولوا لي نتوما واش نقطعو شويه. دابا ان فيت هو فيه لي بوينت, دونك خاصو يتقطع ياك. دونك بقات غير ديك التقطيعه, واش نقطع جوست لي بوينت ونخليو الشعر طوال ولا جو في ان بتي هكا حيد هنا. دونك قولوا لي شنو ندير كوم سا جو مي باز sur votre proposition. دونك غادي ندير واحد ان بوتي تريسي المهم بلا بات فويتي. شفت لا روسيت عند سما ميك اب توتالور في انستغرام. دونك قلت اوكي هذه اللي غادي ندير هاد النهار. دونك غادي خصنا فليفله ديال اللوان. من الاحسن تكون عندكم قطعه مربعات صغار. انا عندي هكا شويه كبيره شويه حيت بون عندي دي كونجولي. غادي خص بصيله. دونك انا جي اوبتي بور البوارو, جيم بيان لو غو ديالو. اون بات فويتي, فيتا, موتزاريلا. الوغ اول حاجه اللي غادي نبدا بها غادي نشحروا البوارو ديالنا. دونك غادي ندير زبيته ونيشان البوطه باش يتشحر.
Thank you.